اليوم كنتواجدوا في دوار ولاد بن عمر بالدحامنه بوسكوره امام اقامه البيضاء اللي عرف واحد التشريد عدد من العائلة من اقدم الساكنة هنا ديال المنطقة ديال بوسكوره. هاد الناس هادو ولا تتحداو الداخلية باكملها، هادو مافيات ديال العقار داروا واحد الخبله وحاله كارثية بالمنطقة ديال بوسكوره اللي هاد المساكن هادو ما كيقدوش يدويو على حقهم. ما قديتيش تدوي على حقك فكانت النتيجة كالتالي: اول حاجة دمروا لك الدار عندك، ثاني حاجة طمعوك، لان هاد المغاربة قال لك طمع شكون اللي كيقضي عليه؟ الكذاب. الكذاب. ديك النهار ملي جينا بغينا نصوروا باش نوصلوا واحد الرسالة للناس المسؤولين، نقزوا واحد خوتنا هنا قالوا لهم لا ما تصوروا ما ديروش، راه جاو عندنا وقالوا لنا غنعطيوكم. دابا واش عطاوك شي حاجة؟ راك خرجتي دابا على امه باكملها بسبب انك وقفتي الاعلام ديك الناريات. راه عيب عليك الصاحب، والله تا عيب عليكم هاد الناس اللي درتو بحال هكا. اذا نتوما ماشي مع سيدنا، نتوما خدامين مع مافيات ديال العقار اللي منهم حتى الجماعة ديال بوسكوره. نسال الله السلامة. وكي غدير دابا لهاد الناس هادو اللي شركتيهم كاملين مكملين، اش غتعطيهم؟ انا عارفكم ما غتعطيهم والو، لان قرار الهدم حنا ماشي ضده وماشي ضد الاصلاحات وماشي ضد الطريق، تيتوجد ليه السكن هو الاول عاد تريب ليه. واصلا هاد الناس ما غاديش يزيدوك حتى 12 مليون وتحيد ليه الدار عنده وتحيد ليه الارض اللي ساويه دابا ثمن باهظ كتوصل حتى 2 المليون المتر مربع. دابا ولاو كيعطيو العباد الله 4000 ريال ولا جن. احسن واحد، أحسن. الله يحفظك اخويا، الله يحفظك. ولاو دابا كيريبوا على الخاوي كما قالت الاخت الكريمة، وبدون تعويض وبدون استفاده. حنا ماشي ضد الاصلاحات وماشي ضد الطرقان، واصلا الله اعلم اش غيديروا هنا كما داروا في الدواوير الاخرى، كيريبوا وكيزيدوا بحالاتهم، كيريبوا وكيزيدوا بحالاتهم. كان معكم محمد الملقب بالجن، فيديو الى جريدة الفاضل.